شاهدنا في الجزء الأول فريق لاندن أوفرلاند يستكشف منطقة العلا، وزرنا أبرز المواقع الأثرية، ثم انتقلنا إلى وادي الديسة. وفجأة صار ما لم يكن بالحسبان. شباب، سيارتي مدري ايش فيها، طفت بالبركة. رجعوا لي ما ادري ايش فيها. أثناء النزول في البركة في وادي الديسة الصراحة السيارة طفت بمشكلة كهربائية على ما يبدو، يمكن فيوز أو شيء، وإن شاء الله خير. الموضوع جدا بسيط. فصلنا الباركينج ميكانيكيا من السيارة، والحين نشغل الونش ونسحب السيارة. جاهز يا محمد؟ يلا جاهز، توكلنا على الله. وبدينا الفحص الكهربائي الشامل عشان نحاول نحدد ايش المشكلة في الرام. استخدمنا جهاز نكسبيك عشان نشبك على الاو بي دي 2 عشان يقرا كمبيوتر السياره، نحاول نعرف وش المشكله في التشيك انجن لايت وليش السياره ما قاعده تدور، والان حنشوف ايش الاخطاء اللي عندنا. بعد محاولات متعدده حتى انه نسوي ريسات للكمبيوتر، الرام ما اشتغل، فالان حنسوي له سحب، وحنستخدم حاجه اسمها التري ديفايدر او التري بروتكتور. هذا بيوزع السحب على شنكارين عند الرام، وهذا يخلي السحب أأمن ومتوازن بطريقة أفضل، وهذه من الأشياء اللي ننصحكم فيها إذا بتسحبون سيارتين. وتم الترتيب لسطحها عشان تاخذ الدوج رام إلى الوكالة في الرياض. وانطلق فريق لاندن أوفرلاند بخطى ثابتة، مغادرا الديسة ومخترقا جبال تبوك الشاهقة باتجاه الساحل الغربي. ووجهتنا الأولى اللي وصلنا لها في وقت متأخر من الليل محافظة حقل. صباح الخير جميعا. اليوم يومنا الأول على الساحل الغربي في أقصى شمال المملكة العربية السعودية في خليج العقبة على محافظة حقل. حيكون لنا جلسة على البحر وغوص مع مركز رواسي الغوص في فندق حياة حقل عشان نستمتع بالحياة البحرية الجميلة ونستكشف بحار المملكة العربية السعودية. تحية للكاميرا يا شباب، دوروا وسلموا من هنا من هنا من هنا. صباح الخير. صباح الورد. الجو ولا أروع. وبعد شرب فنجان القهوة على البحر صار وقت اني انا وفيصل نبدأ مغامرتنا.
Alhamdulillah. Very nice. Yalla, welcome back. Thank you. حلو. والغوص يجيب الجوع، فاتجهنا إلى كورنيش حقل لتناول وجبة الغداء على شاطئ البحر. الآن احنا مغادرين فندقنا في حقل بعد الغوصة الجميلة الرائعة، لكن عاصفة رملية قوية ضربتنا والبحر هايج، وخلينا نشوف طريقنا إلى مجنة كيف حتكون الأمور. وغادرنا حقل متجهين جنوبا، مستخدمين الطريق البحري عبر السافي والعاصفة الرملية. ومشينا بمحاذاة الشاطئ قدر الإمكان إلى أن وصلنا إلى حطام السفينة جورجس جي. وسفينة جورجس جي هي سفينة يونانية جنحت في مياه حقل ورست على الشعاب المرجانية عام 1978، وبسبب الرياح الشديدة والأمواج العاتية اكتفينا بأخذ الصور التذكارية في الموقع والانتقال جنوبا إلى مجنة. وفي اليوم التالي قررنا نمضي صباحنا على شاطئ البحر، لأن منتجعنا هو فورا على خليج العقبة. جمعنا الأصطاف وتأملنا المناظر الجميلة وتمشينا على شاطئ البحر، فكانت بداية يومنا كلها استرخاء وراحة للأعصاب. وغادرنا المنتجع متجهين شمالا عاكسين طريقنا لاستكشاف المنطقة الجميلة حول وادي الطيب اسم. ورغم أن الوادي كان مغلق لأعمال التأهيل وما قدرنا نوصل له، إلا أننا استمتعنا بالمناظر البحرية الخلابة. والطريق جنوب مجنة يمر براس الشيخ حميد اللي تعتبر من أجمل الشطآن في المنطقة. وصادفنا خليج مياه فيروزية بطريقة ما تقدروا تتخيلوها.
وصلنا إلى حطام طائرة كاترينا اللي موجودة معانا في راس الشيخ حميد. وهذه الطائرة سقطت هنا عام 1960 وما كان عندها التصاريح من السلطات السعودية، فتم الاحتفاظ فيها في هذا الموقع. والناس كثيرا اللي تجي تزور راس الشيخ حميد لازم يكون لها توقف في هذا المكان عشان تتأمل الطائرة. ومن حطام الكاتالينا أكملنا مسيرتنا جنوبا على الساحل الغربي، مرينا بشرمة ثم ضبا ومنها إلى الوجه اللي كانت مدينة إقامتنا لليلة في فندق رالين. في صباح اليوم التالي غادرنا الوجه بدري متجهين إلى أملج، حيث كنا مرتبين رحلة بحرية جميلة الكل متحمس لها. وبمحاولتنا الوصول للميناء كانت المفاجأة. قاعدين نحاول نوصل للميناء اللي حندخل منه على البحر في أملج، وسبحان الله ما احنا مقدرين المد والجزر، طبيعة الأرض صبخة هنا فطحنا في الطين وغرزنا، والحين بنحاول نسحب السيارات. وبقدومي عشان أسحب أبو طلال واجهت نفس المصير المأساوي. وبما أن الطين غدار كان القرار أن نسحب السيارة فورا باستخدام 6 حبال طويلة، معتمدين أن سيارة رامي ما زالت خارج الطين. وبعد ما طلع الفورتشنر توجهنا للشاص اللي غاص في الطين وصار الموتر على بطنه. وكان لي محاولتين لسحب الشاص بالفورتشنر، مرة سحب عادي ومرة بالنتع، لكن كلها باءت بالفشل لأن سحب وشفط الطين كان أقوى. وبما أن سيارة واحدة ما قدرت تسحب الشاص، جاء رامي عشان نحاول بسيارتين، وبسحبة رجل واحد طلع الشاص وانتهت معاناتنا في الطين. تحرك القارب بقيادة أبو نورة لاستكشاف الجزر المحيطة بمنطقة أملج. وكان لنا وقوف على حيد رملي لمشاهدة الطبيعة والاستمتاع بالسنوركلينج والسباحة. وفي أملج دليفري المطاعم يوصلك في عرض البحر.
وفور العودة إلى اليابسة خذينا السيارات للمغسلة عشان نشيل الطين المالح بعد التغريز. أما موقع المبيت لليلة كان في مخيم على شاطئ البحر فورا. أما في اليوم الأخير من رحلتنا على الساحل الغربي غادرنا أملج واتجهنا إلى مدينة ينبع. وبدينا الاستكشاف بالتوجه إلى مدينة ينبع النخل، حيث وقفنا عند نبع سلمان. تمشينا في المناطق الزراعية واستكشفنا البيوت الطينية القديمة. ومع مغادرتنا لقينا مطل بطراز أثري يكشف المنطقة كاملة. أما في الليل زرنا موقع سياحي من الطراز الأول في ينبع البحر. طبعا احنا الآن في ينبع التاريخية، ما شاء الله شيء خرافي. ندخل السوق بعد شوي ونوريكم مش موجود جوا. والسوق التراثي مليء بالتحف اليدوية والأشغال الفنية المتنوعة اللي تعجب كل الأذواق. بهذا نكون اختتمنا رحلتنا لمدينة العلا والساحل الغربي. شاهدنا في رحلتنا طبيعة خلابة تتحلى فيها المملكة، وشفنا التنوع المذهل في الطبيعة والتضاريس، لكن ما يدعو للفخر والاعتزاز هو أن المملكة قفزت قفزات كبيرة على مستوى السياحة بفضل نظرة ثاقبة وعزيمة لا تعرف المستحيل.